السلام عليكم يا أبطال. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اليوم يا أبطالنا في حصة القيادة بدنا ناخذ تمرين للقائد الروحاني. الحسنات تذهبن السيئات، الحسنات تذهبن السيئات. مين يقول لي ايش اعمال خيرية احنا نعملها؟ ايوه يا أسيد. القرآن. قراءة القرآن، يا سلام عليك. ايوه يا تاليا. الصلاة، يا سلام. يلا يا زيد. إقامة الصلاة، ممتاز. يلا يا بيان. إعطاء الفقراء الصدقة، يا سلام عليك. كل هاي أعمال حسنات، أنا لما أعملها أعمال خيرية، لما أعملها باخذ حسنات. فاليوم يا أبطال بدنا نتعلم أن إذا أنا بعد ما عملت حسنات كتير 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 في يوم من الأيام عملت سيئات، تمام؟ هاي الكاسة البيضة انتوا شايفينها هي صفحة البيضة كلها حسنات انتوا حكيتوها. في يوم من الأيام أنا خطئت وعملت.